ابو جماره. بعد قلبي. شلونك؟ تمام، انت شلونك؟ يابا صعدني الخاطر ربك، وشلون تروح للسويد انت؟ هاي النعمة تروح للسويد وما تقل الخاطر الله، الا احرق روحك وين يدورك وياك. طلع وجهك بس خلنا نشوفك الخاطر الله، انت الله شلون مسويك؟ الله اكبر، الله اللهم صل على محمد وال بيت محمد. هذا ورجع ليه رحت انت؟ ليه رحت؟ ليش؟ عمي كان خذيتني وياك. الله الله الله، استغفر الله. عمي امشط راسك الصبح، اغسل هدومك. الله اكبر، استغفر، احترق روحه الله الكلب ابن الكلب. الله اكبر يا الله. عمي شنو هالطرقاع مال الله، والله من بكي بالعباس راح ابكي. انت شنو شلون مسوي؟ انت معقولة الله خالقك؟ لو هسه ما اعرفك انت لعابه لو الله مسويك، هاي شلون طرقاعه؟ لعابه لعابه. انت شنو من طرقاعه؟ ولا شعر بيك، انت لا تخبلني. هاي بس الليلة انا شلون والله، هاي بس الليلة قضيت من العرق. الله اكبر، سبحان الخالق. عمي خوش تشتغل، شاهد بس سويتني مثله. شباب امي اذا اركع لك ركعة. مثلا ببغداد وين دلك وجهيك؟ مثلا بالبصرة، بالشبايش، وين انت؟ بالسويد. انت من وين؟ انا اخويا من البصرة، كان منين انا؟ من طرقعة الله. وين بالبصرة؟ بالبصرة بالمدينة. الله على المدينة. تندلها؟ عند البصرة شبر شبر. هو اللي يندل السويد ما يندل المدينة يا خالي، طرقعة ان الله. الله اكبر. اقول لك جماره، شنو تشرب انت؟ هم سوالي هي شوف الله، شنو تشرب انت؟ شنو تشرب والله؟ سولف لي. شنو اشرب؟ اشرب ويسكي. بس ويسكي تشرب؟ ويسكي، فودكا. ها تقضيها يمكن بالديسكوات هناك، ملاهي شغلات. اي. الله اكبر، ماني يمك وحق الحسين وقابلك الا اشرب لي برميل بالعباس. جمارة اسواب، شوف شوف، اسمح لي اسمح لي اسمح لي، هو الله معطيك نعمه فوق النعمة، انا هاي يكون عندي اني عرض العالم، لا بس والعالم تعبان هنا مظلومة، والحسين قاضينها تمليس ترى الشاهد الله كل شيء ماكو، نضرب بس جلق، بس شوية نزل لي صدرك خلينا نشوف هاي الطرقاعه اللي عندك الخاطر الله. وياي هاي شلون مصيبة؟ بويا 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 طرقاعه لنهيده، تعال شوفي، اروح اقعدها، شو قعدتها لي هسه؟ اقول لها تعال شوفي هذا انت بشبابك كم مثله؟ انت متزوج؟ يابا يا متزوج، من يتعرض عرض اقول له قاضيها جلق، اقول له متزوج انت، ايش بيك انت؟ يابا تعال يمي. هلا. وين اجي يمك؟ كان انت مثل بالعراق واندلك وما يجيك، تشبب ام ما يجيك. هسه لو انا بالعراق شو اسوي؟ الصراحة احكي لي الصراحة، من اتكلم. شلون؟ لو انا هسه بالعراق شو اسوي؟ شبب كسم واذا ما احط لي خيمة باب حوشكم. عودتيهك انت مريض. الله اكبر. اقنع اقنع الاروال، اقنع شوفه واقنع. بالعباس صارت بيها رشفه دقه، قام انا رشفه بالعباس، الله ينتقم من الله كون من امه، وين ادري بيها تسوي نوعيات. شو اسمك انت جماره؟ والله انت تونس. يابا يا. متونس. انا نشت عرض انت صار لي ساعة اقول لك صعدني، وحتى وذره طاحت من لساني ادوس واحد. لا ابويا صعدني الخاطر الله. ابويا بالعباس راح انبح. بعد شوف الزرور، شوف الزرور. بالله رحمه لاهلك، بالله راويني فدوه اروح لك. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، سبحان الخالق، الله اكبر. هن هيك رجليك الله. بالعباس نشت عرضي. ابوي شوف صابيعه طرقاعه مال الله. هذه اهلي اللي كافي طارق الركابي رحمه ربك. الله الله مش نسيبك، ما له غرض. خلينا اشوف، خلينا اشوف وما له غرض. عندك رجلين هيك راويني هنوانا بطل. اقول لك هذن رجليك تحط لهن شيلو هن هيك بخت. هن هيك من الله. الله؟ ايه. استغفر الله رب. اخوي عمي خوش يشتغل شغل بعد تحجون على الزلمة على اليمن. عمي كفو منك والله، خوش تشتغل. انت ما اتصور خالقك من طين. انا ما مقتنع. خليك على الخط بس اجيب جيجاره واجي. يا بان اعطيك جيجاره، روح براحتك، كلش براحتك. والله قوم خلينا نشوفك، بس قوم، بس خلينا نشوفك، قوم. استغفر الله رب واتوب اليه. اها خوش. اها اروح اجيب الهيده وتنعيم هنا. انا اجيب سيجارة واجي. يا بجيب براحتك، جيب. انتم يا بطونا مجال، انتم خل نشوف رحمه الله، انتم يا هذا اسال بيكم هيك مثله، انتم لا تخبلوني وتصيرون شرفاء براسي، لا اكفر حتى بالملائكة. خل نشوف الولد، خل نشوفه. نشوف هاي النعمة، خل نشوف كفران. هسه نقول الله نسيبهم من عرب امه، خل نشوف. حال انت بعد حالي. ها جماره، ها جماره، سميتني جماره. يا بتروح لك فدوه جماره، يا جماره يا ديناك الخاطر الله. اسمي علوش، علوش، علوش الحلو. علوش الحلو. اقول لك اذا اودي لك طلب توافق انت؟ اي اوافق عليك. خاف من راسك هم ما تحاكيني. كل شيء عندي طلب صداقه، ما لو قلت لك لو قلت لك شيء عندي طلب صداقه تقول لي كذا. انا من تقول لي 100,000 اصدق بيك. اذا انت طرقاع انت مصيبة. عندي 1500 طلب صداقه، 1500. عمي والقران قليلات، انا تروالي 1,500,000 الشهد الله. جاي صعدا يعني. عمي صعدا حتى يوصل للمليارين، انا متاكد. بعد قلبي حارب. انت عزيزي جماره، انت ما بيك جاي للعراق هنا منا مثلا. الله اكبر. ولك هاي شنو رقبتك، شنو الطرقعه مال الله؟ استغفر الله ربي. هاك هاك، هاي مني الك. يا هي بالعباس الليلة قضي روح قضيان وحق امير المؤمنين ابلي ما اشلع راسه وحط له مانعة وميض اطلع كلب ابن كلب. الله اكبر. هاي هذا الدخان كون ندخل بين شفايفك. يا عمي انا منين شفايف؟ انا ما نعرف وجهي من راسي من عيوني، تقول مهلهل. لا حلو، انت حلو، لين قلبك طيب. لا انا قلب، هو قلب ميلي خلاص من شفتك انا راح، هو ميلي قلب هسه انا يدق مدري ما يدق والله ما ادري، شهد الله. عم انتم جاي تشوفون لو ما تشوفون، لو انا بس اللي اشوف. انا ما شايف مثلك، الشاهد الله هاي اول مره البخت هيك وقابله وسولف وياي. ما ادري، لا هسه علامات الموت انا اعرفها جايتني، ادري اموت من وراك. وهيك اكبك هيك واحبك شلون؟ بالعباس اموت. الله يستر عليك. اقول لك خوالك منين خوالك؟ خوالي من البصره. لا لا البخت. عم هذا الحكي اللي لمايه اخذ مني. خوالي من البصره. من البصره انت؟ بس خوالي ها من بغداد، بس خوالك من البصره. ها اي.